إذا غنديرو كوريكسيون d'exercice numéro 2. Exercice numéro 2. On a f de x. f de x égale racine 2x plus 8 moins 2 sur x plus 2. X supérieur ou égal moins 4 et x différent de moins 2. Maintenant f ديال moins 2 égale 1 demi. Déterminer d de f. إذا غنقلب على مجموعة تعريف، غنحدو مجموعة تعريف. Déterminer d de f. Donc on x appartient d de f implique x appartient r et عندي الغاسين كاري. دونك الشرط اللي عندي لا كونديسيون اللي عندي داكشي اللي اونتر الغاسين كاري خاصو يكون سوبيريور ا زيرو. عندي الدينوميناتور خاصو يكون نون نول. عندي لي كونديسيون اللي عطاوني، لي كونديسيون اللي عطاوني مفروضين عليا x supérieur ou égal moins 4 et x différent de moins 2 implique x appartient r et هنا عندي une équation de premier degré. هنايا غنخدمها غتعطيني x supérieur ou égal moins 4. 8 غتجي هنا تعطيني ناقص 8 وغنقسم على جوج. دونك x كبر من ناقص 8 على جوج x كبر من moins 4. وعندي x différent de moins 2 وعندي لي كونديسيون اللي عاطيني هما هادو اللي لقينا حنا. دونك هما هادو. دونك هادشي كيتعاود ليا جوج مرات، ما كاينلاش نعاودو جوج مرات. دونك عندي x appartient r x supérieur ou égal moins 4 et x différent de moins 2. اذا هادي جوج مرات نكتبها مره واحده، هادي جوج مرات نكتبها مره واحده. دونك شنو عندي هنايا؟ غندير المستقيم. عندي هنا زيرو، كاينه هنا موان 2، كاينه هنا موان 4. x supérieur ou égal moins 4 supérieur ou égal moins 4 c'est-à-dire هنا. وعندنا x différent de moins 2 x différent de moins 2 فين هي moins 2؟ هي هادي ياك. ولكن راه عاطينا واحد الحاجه، عاطيني اف ديال موان 2 كتساوي 1 على جوج. عاطيني اف ديال موان 2 ايكال 1 sur 2 سيتادير موان 2 راه كاينه في الدومين. سيتادير موان 2 كاينه في الدومين، ما داو عطاوني ليماج تاعها الا وكاينه في الدومين. الوغ دي دو اف عندي من موان 4 حتى لبليس لانفيني، من موان 4 حتى لبليس لانفيني. هذيك موان 2 اللي كان المفروض اننا نحيدوها راه عاطيني ليماج تاعها ستادير راه كاينه في الدومين. دونك هذه لا كيسيون الاولى، هذه لا كيسيون الاولى. لا كيسيون نيميرو 2. لا كيسيون نيميرو 2 étudier la continuité f 2. La continuité f 2 عفوا في موان 2. في موان 2 غنخدم بلا ديفينيسيون ديال لا كونتينيتي في ان بوين ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فير موان 2. وغادي نعوض اف دو اكس. اذا اشنو عندي اف دو اكس 2 اكس بلس 8 موان 2. هنا منين غندير الغومبلاسمون غنلقى 0 sur 0. اذا منين غندير الغومبلاسمون غنلقى 0 sur 0. دونك شنو غادي ندير؟ غنضرب في الكونجوغي. دونك عندي 2 اكس بلس 8 موان 2. الكونجوغي ديالها غاسين 2 اكس بلس 8 بلس 2، واللي ضربت فيها الفوق كنضرب فيها حتى لتحت. دونك الفوق ولات عندي ايدونتيتي روماركابل نيميرو 3 ا كاري موان بي كاري. والتحت غنخليه كما هو.
غتعطيني 2x بلس 8 موان 4. هنا x بلس 2 نسينا هاد x بلس 2، هنا x بلس 2 وهنا لي بارونتيز x بلس 2 2x بلس 8 بلس 2 x بلس 2. اشنو غيعطينا الفوق؟ غتعطينا 2x بلس 4 وهنا x بلس 2 فاكتور 2x بلس 8 بلس 2. اشنو غادي ندير هنا؟ لعوضنا غتعطينا فورم انديتيرميني. هنا غنعمل ب2 غتعطيني x بلس 2 ولتحت x بلس 2 اللي غادي نختزلو بها. مشات هادي مع هادي. اشنو غيبقى لينا؟ غتبقى ليا الفوق 2 ولتحت غاسين 2x بلس 8 بلس 2. وغادي نعوض. اش غنعوض؟ غنعوض x بار 2 بار موان 2. غتعطيني هنا موان 4 بلس 8 هي 4 غاسين 4 هي 2 بلس 2 غتعطيني 2 على 4 هي 1 سور 2. غنفاكتوري غادي نختزل نسامبليفي ب 2. واشنا هي 1 على 2 هي اف ديال موان 2. هي اف ديال موان 2. اف ديال موان 2 هي 1 سور 2. دونك f est continu. Donc f est continu en moins 2. La question numéro 3. La question numéro 3. Étudier la continuité sur D de f. La continuité de f على الدومين ديال f. إذن أشنو عندي؟ عندنا f دو x كتعطينا غاسين 2x بلس 8 موان 2 سور x بلس 2. غنبدا بهاد الشي اللي عندي هنا. أونا 2x بلس 8 et continue. علاش continue؟ حيت بولينوم continue sur d de f حيت بولينوم est positif sur d de f. علاش بوزيتيف؟ حيت لقينا بلي x supérieur ou égal moins 4. هادي في لا كيسيون نيميرو 1. entre parenthèses غنكتبو بولينوم continu حيت بولينوم او بوزيتيف جبناها من لا كيسيون نيميرو 1. دونك الغاسين راه continu et continue sur d de f. Donc وعندي et on a x plus 2 et continue. علاش؟ حيت بولينوم. alors عندي racine 2x plus 8 moins 2 sur x plus 2 et continue sur 2 de f car c'est le quotient de deux fonctions continues. هنا كاين اللي كيقول بلي هادي راه كونتينيو كار سي فونكسيون راسيونيل. هادي ماشي فونكسيون راسيونيل. لا فونكسيون راسيونيل هي بولينوم على بولينوم. فونكسيون راسيونيل هي بولينوم على بولينوم. وفونكسيون راسيونيل هي فونكسيون كونتينيو. اتونسيون منين كيكون عندك الجذر مربع راه ماشي فونكسيون راسيونيل. هادي سي لو كوسيون دو دو فونكسيون كونتينيو خارج دالتين متصلتين. الفوق عندي دالة متصلة والتحت عندي دالة متصلة. اذا هذا خارج دالتين متصلتين ماشي دالة جذرية. هذه ماشي دالة جذرية. الدالة الجذرية هي حدودية على حدودية.
هنا الفوق عندي ما عنديش دالة حدودية، لأن عندي دالة فيها جذر مربع، هذه ماشي دالة حدودية، إذا هذه ماشي فونكسيون غاسيونيل. اللي كتب راه كونتينيو حيت فونكسيون غاسيونيل جواب خطأ. كندرس منين يكون عندي جذر مربع خاصني ندرس داكشي اللي لداخل هو الاول، خاصو يكون كونتينيو ويكون بوزيتيف، خاصها تكون داكشي اللي لداخل يكون دالة متصلة وتكون دالة موجبة باش يمكن ليا نقول ان جذر مربع راه دالة متصلة على مجموعة تعريفيها. اذا ردوا البال الكلمات اللي كتستعملوا، رد البال الكلمات اللي كتستعملوا، خصوصا هنايا كاين اللي غير كيشوف كسر دالة على دالة كيقول هذه دالة جذرية، والدالة الجذرية كيف شفنا في التعريف هي دالة متصلة. الدالة الجذرية هي دالة متصلة، ولكن هذه راه ماشي دالة جذرية، هذه دالة فيها جذر مربع.